فالمرض يبدأ غالبا بهذه الطريقة، بنوبات قصيرة من الأعراض التي تحدث فجأة ومن تلقاء ذاتها ومن دون إنذار أو سبب ظاهر. ملخص كتاب مرض القلق، الأمل الجديد للملايين ممن يعانون من القلق. تأليف ديفيد شيهان، بصوت بدر الآغا. القلق إنه شعور لا بد لنا من الإحساس به خلال أيام حياتنا، ولأسباب مختلفة قد يكون بعضها تافها أو عظيما. لكن ما رأيك لو زاد هذا الشعور عن حده الطبيعي ليصل إلى أن يكون مرضا نفسيا لا خلاص منه، لحد أن يخاف المرء من النظر إلى الآخرين أو الخروج معهم؟ إنه حتما شعور لن يفهمه من لا يعاني منه. وهذا تماما ما حدث لماريا. إنها أحد الأشخاص ممن كانوا ضحية لهذا الشعور المرضي، والذي جعل منها شخصا انطوائيا يهاب حضور المناسبات التي تملأها الجماهير الغفيرة. تخاف من أن تأتيها نوبات هلع في أهم لحظات حياتها، فتجعل منها شخصا فاقدا للسيطرة حتى مع أقرب الأشخاص على قلبها، حبيبها آدم. فهل لديك فضول للتعرف على قصتها الملهمة لكل من يعاني من مرض القلق؟ الفصل الأول. يختلف القلق المرضي عن شعور القلق العادي بنوبات الهلع المباغتة ودوافعها غير المبررة. هل لك أن تتصور أن يصل تأثير القلق المرضي من السوء ليزعزع علاقة دامت 6 أشهر يملأها الود والحب؟ كانت علاقة ماريا وآدم مستقرة حتى اليوم الذي يسبق عيد ميلادها، حيث تداعى كل شيء عندما طلب منها آدم الخروج إلى مطعم للاحتفال بها، إذ عرفت أنها ستكون خلال الساعات القادمة في خوف شديد من فكرة الذهاب. لكنها وافقت لئلا تخيب أمل آدم. في اليوم التالي وعند دخولها المطعم أرادت أن تهرب، وأحست أن الزبائن يتفحصونها، وبخطى خائفة وصلت إلى المائدة وأدارت الكرسي لتواجه النافذة وآدم فقط. وعند طلب الطعام طلبت الكثير من الشراب، كونه سيساعدها في نسيان قلقها ولو مؤقتا. وفجأة حدث ما كانت تخافه. لقد أصابتها نوبة الهلع. بدأ قلبها يدق بسرعة كبيرة. أحست بالسخونة وكان فمها مليئا ولم تستطع أن تتنفس بطريقة صحيحة، وضاق حلقها وشعرت بأنها تختنق، وبدأ جبينها يتصبب عرقا، وأحست بدوار وخفة في الدماغ، فغادرت المطعم للتنفس. لكنها شعرت بأنها لا تقوى على المشي وبأنها ستسقط في أي لحظة. ثم تبعها آدم وطلب منها أن ترجع، لكنها أصرت على أن تظل خارجا. أخبرته أنها تعاني من قلق غير القلق العادي، وفي كل يوم يزداد سوءا. وللأسف جاء رد آدم صادما ليخبرها بأنه سائم من عدم تحكمها في نفسها، قائلا: كلنا نقلق، ثم إنه كيف ستلدين وتعتنين بطفل وأنت في هذه الحالة؟ قضت ماريا ليلتها في البكاء، فلا أحد يفهم مشكلتها حتى آدم، فهو لم يختبر مرض القلق قط. يعتقد الكثيرون أن القلق هو شكل واحد، وأن الحالات المتطرفة إنما هي تضخيم للقلق العادي. ولكن القلق نوعان. فالأول هو قلق خارجي المنشأ، وفيه يستطيع الفرد تمييز مصدر قلقه، إذ ينشأ كرد فعل عند تعرض الفرد للخطر، كأن يصوب لص مسدسا إلى رأسه، مما سيؤثر على دقات القلب وتعرق اليدين وجفاف ريقه والرجفة، على عكس القلق داخلي المنشأ، وهو ما نجده عند ماريا. فهو مرض من الممكن أن يولد ضحاياه باستعداد وراثي له، ويكون على شكل نوبات قلق تداهم المصابين بغتة دون سبب صريح. لذا لا يجوز لنا أن نستهين بخطورته، وهنا لابد من التطرق إلى المراحل الأولى لهذا المرض. فكيف بدأ الأمر مع ماريا؟ الفصل الثاني. أعراض مرض القلق كثيرة ومفزعة للمريض ومحيرة للأطباء. أصابت ماريا النوبة الأولى في 22 من عمرها، وهو أنسب عمر تبدأ النوبات فيه،
حيث كان ذلك عندما خرجت لتناول الطعام مع أصدقائها، وفجأة أحست بأعراضه. وبعد أسبوعين أيضا أصابتها نوبة أخرى وقت قيادتها في الطريق السريع، تشمل أعراض خفيفة كالتنميل والخدر في ذراعيها أو وجهها. في المراحل الأولى للمرض يشتكي الغالبية بالشعور بالدوار والإغماء والغثيان وخفة في الدماغ، إضافة إلى الإحساس بالضعف في القدمين والرجلين. كذلك يحس البعض أن أرجلهم رخوة، وآخرون يعانون صعوبة في التنفس، مما قد يدفع بعضهم إلى التنفس أعمق وأسرع، لكنهم بذلك يأخذون قسطا زائدا من ثاني أكسيد الكربون، مما يؤثر على التوازن الحمضي القاعدي ومستوى الكالسيوم في الدم. ونتيجة لكل هذا يحدث التنميل والخدر والدوخة، وتؤدي إلى تشنجات في اليدين والقدمين والإغماء. والجدير بالذكر أن كثيرا من مرضى القلق قد يصابون بتسارع في خفقان القلب، حيث قد تصل هذه الضربات أحيانا إلى 140 ضربة في الدقيقة. إضافة إلى ذلك قد يعاني نحو نصف مرضى القلق من الشعور بتفكك الشخصية واستغراب الواقع، ويشعرون بأنهم يفقدون السيطرة ولا يملكون أجسادهم، وكأنهم خارج جسمهم منفصلين عنه، فضلا عن معاناة بعضهم من الصداع وآلام في الصدر أو غصة مفاجئة في الحلق تمنعهم من الأكل، عدا عما يستملك بعضهم من أفكار تسلطية عدوانية أو جنسية مستهجنة لا تتوافق مع السلوك السوي للإنسان الطبيعي. بعد النوبات الأولى الخفيفة التي كانت تأتي على فترات متقطعة خلال ال3 أشهر الماضية، دخلت ماريا في مرحلة جديدة، إذ أصبحت نوباتها أشد وأكثر رعبا. فبينما هي تتسوق ذات يوم شعرت بقلبها يفلت من صدرها، واعترتها دوخة شديدة وخفة في الدماغ، كما بدت لها أنوار المصابيح شديدة التوهج، وازدادت حساسيتها للأصوات، ولم تكن تستطيع أن توقف ارتجافها، وتعرقت جبهتها وأصابها قصور حاد في التنفس. إنها المرة الأولى التي أحست أنها تعاني خطرا ماديا حقيقيا، وأنه في أي لحظة سيخطفها الموت. وبعد أسبوع داهمتها نوبة هلع أخرى، ثم أصبحت النوبات تأتيها 3 أو 4 مرات في الأسبوع. قلقت ماريا على صحتها، بدأت باستشارة طبيب تلو الآخر من أنف وحنجرة وباطنية وأمراض قلبية وغيرهم، وكل واحد منهم يشخصها بمرض مختلف عن الآخر، والأغلب لم يجد دليلا على إصابتها بأي مرض. وكان جهلها لسبب مرضها عاملا من عوامل سوء حالتها. فماذا قد يكون السبب حقا؟ إليك الإجابة فيما يأتي. اقتباس: نوبة القلق التلقائية في الجانب المقابل يمكن أن تصيب في أي وقت بغير توقع، والأسوأ من هذا أنك لا تعرف لها سببا معقولا، وأنت لا تستطيع أن ترجعها إلى أي شيء. إنها فزع لا اسم له. الفصل الثالث: تجنب مواجهة المخاوف المرضية لا يساعد على تجاوزها، بل يفاقمها. بعد 4 شهور على نوبة الهلع الأولى، وأثناء وقوف ماريا في مصعد مزدحم حشرت في زاويته باتجاه الجدار، فجأة داهمتها نوبة هلع، وأحست برغبة في الصراخ وبضرورة الخروج حالا، وتساءلت: ماذا لو تعطل المصعد؟ سيحفز ذلك نوبة هلع أكبر، ولهذا خرجت مسرعة عند الدور التالي، وأصبحت تتفادى ركوب المصاعد. لكنها لم تعلم بعد أنه في كل مرة تتفادى فيها المصعد تتفاقم المشكلة لديها، يتحول الهرب إلى عادة، ويصبح الجهاز العصبي مدربا على الهرب. ولكن تجنب المخاوف يضخمها ويؤكدها. يرتبط مرض القلق بالقوى الثلاث: القوة البيولوجية والنفسية والضغوطات التي يواجهها الفرد في حياته. وفيما يتعلق بالقوة البيولوجية، فكلما ازدادت صلة القرابة البيولوجية بالشخص المصاب، ازدادت الاحتمالية في ظهور الاضطراب. أما عن القوة النفسية، فقد يولد الشخص باستعداد بيولوجي لتعلم مخاوف مرضية معينة دون الأخرى،
فهناك مخاوف اجتماعية وصحية، وقد يؤدي الجوهر البيولوجي لمرض القلق إلى إعادة تنشيط عملية الاكتساب أو التهيؤ البيولوجي للمخاوف المرضية، أو أن تكون التغيرات الكيميائية الحيوية التي تحدث أثناء نوبة القلق غير المتوقع ترتبط في إنتاج بعض المواد الكيميائية العصبية المعينة، مما يؤثر على أنماط التعلم السوي ويجعل التعلم الشرطي للمخاوف أسرع وأشمل وأبقى. وفيما يتعلق بالضغوطات، فإن لها تأثيرا كبيرا على المرض، لكنها لا تعد سببا في نشأته، بل وجودها يفاقم المشكلة. ويمكن تحديد نوعين من الضغوطات، فهناك الضغط المباشر الذي تسببه الأشياء التي تختل في البيئة، كأن يتعرض إنسان للطلاق. أما النوع الثاني فيرتبط بالصراع، كالاختيار ما بين خيارين أحلاهما مر، ويواجه هنا الشخص قوتين متعاكستين متساويتين تحتاجان للإشباع. لكن على جميع الأحوال لا ينبغي تجاهل وجود الضغط لكونه لا يعد سببا لعلة المرض، لأنه يؤثر في سرعة شفاء المريض أو تدهور حالته، وتجاهله قد يكون الفاصل بين نجاح وفشل العلاج. لكن ما هو العلاج؟ وهل شارك آدم ماريا في هذه المرحلة أم أنه ابتعد كليا عن حياتها بسبب هذا المرض؟ الفصل الرابع: يعد العلاج بالدواء بشكل تدريجي أول الخطوات في طريق العلاج، ليتبعه العلاج السلوكي ودعم الآخرين. كان آدم قد تخلى عن ماريا ولم يدعمها أو يشاركها تلك المرحلة الحرجة، وتركها تحارب المرض فترة طويلة وحدها، إلى أن استيقظ في أحد الأيام من غفلته وقرر أن يساعدها في البحث عن طبيعة المرض ليفهمه. فتوصل إلى أن المصابين بنوبات الهلع يموتون بسرعة أكبر. ازداد فضوله حيال هذا المرض وأخذ يقرأ مقالات علمية، فتوصل إلى أن المشكلة ليست نفسية فقط، بل هو مرض حقيقي يمكن أن يؤدي إلى ارتفاع ضغط الدم وزيادة احتمال إدمان الخمر والإقدام على الانتحار. ولحسن الحظ توجد عقاقير تساعد على الشفاء. كانت رحلة علاج ماريا تتضمن 4 أهداف مرتبة على التوالي. أولها السيطرة على جوهر الأيض لأنه السبب الرئيس، وبعدها التغلب على المخاوف المرضية بالعلاج السلوكي، ثم الحد من الضغوط النفسية والبيئية، وأخيرا تأمين الرعاية الصحية طويلة المدى. وفي الهدف الأول يمكن للدواء أن يكون مفيدا للتغلب على مرض القلق، لأنه يقاوم منبع القلق وهو عنصر الأيض. بالتالي تتوقف النوبات التلقائية، مما يشعر المريض بالقدرة على الذهاب إلى الأماكن التي كانت تحفز قلقه وتزيد من مخاوفه المرضية. لكن الأمر يحتاج المزيد من التدريب من خلال العلاج السلوكي. إن فهم المريض لحالته سيساعده في الحصول على أفضل علاج، مما سيحد تفاقم المرض ومضاعفاته. فإن لم تقع أي نوبات تلقائية أو نوبات أعراض من شهر إلى سنة، سيكون إيقاف الدواء بالتدريج أمرا مستحسنا، وهذا ما حدث مع ماريا بمساعدة آدم. فبعد فترة قليلة من التزام ماريا بالدواء شعرت بتحسن، ووافقت على دعوة آدم للعشاء، وأدركت أنه بذهابها إلى المطعم ستواجه واحدا من مخاوفها المرضية. أخذت تطرح على نفسها أسئلة: ماذا لو؟ وخافت أن تداهمها نوبات القلق، لكنها سيطرت على أفكارها وانسجمت مع أحاديث النساء وارتاحت عضلات وجهها. ونتيجة لهذا التقدم قررت أن تتغلب على باقي مخاوفها المرضية بمساندة آدم. فبمساندة ودعم الأسرة سيحقق المريض نتائج مذهلة على المدى الطويل. فما من أحد يلام على مرضه، ومنهم مريض القلق. اقتباس: كن شجاعا، واحتمل المخاطرة، واثبت في مكانك، ودع أي مشاعر كريهة تمضي، وكن صابرا، ثابر قبل كل شيء، فليس هناك في واقع الأمر سبب يمنعك من التغلب على مخاوفك المرضية أو ما لديك من الفوبيا. فقرة بارزة من الكتاب. كثيرا ما يخطئ الأسوياء من الناس،
فينظرون إلى أعراض المريض على أنها مشابهة لاستجاباتهم عندما يواجهون ضغطا وتهديدا. من اليسير جدا على غير العارفين بهذا المرض أن يهونوا من خطورة المشكلة، وأن يظنوا أن الراحة والاسترخاء أو الإجازة الطبية سوف تحل المشكلة. الخاتمة. عانت ماريا من القلق المرضي كما عانى منه الكثيرون، وهو مرض يتم الخلط بينه وبين القلق العادي الذي يحدث للناس، فأعراضه غير مرتبطة بتوقيت أو سبب معين، بل تأتي فجأة وتدمر الحياة الاجتماعية للمريض تدريجيا. لكن بالرغم من غرابة أعراضه وعشوائيتها، إلا أنه مرض كباقي الأمراض، له علاج متمثل بتناول الدواء ثم السيطرة على السلوك، ومن ثم الحد من الضغوط النفسية، وكل ذلك بمساندة من أحباء المريض وأصدقائه إلى أن يعالج وتعود صحته النفسية والجسدية إليه.